ثم وجه الله أنظاره إلى السماء التي كانت على شكل دخان وبخار الماء الذي نشأ عندما خلقت الأرض، فقال لهما: إما أن يطيعا أمري ويفعلا ما أقول أو يعاس. قال حضرة ابن عباس رضي الله عنه: إن السماوات مثلا أمرت بإخراج الشمس والقمر والنجوم من الأرض، فقال: بإفراز مجاريها وزرع الثمار ونحو ذلك. وقد قيل أنهم متحدثون. ويقال أيضا: جزء الأرض الذي بنيت فيه الكعبة، وجزء السماء الذي تحدث بشكل صحيح، وفوق ذلك فالله أعلم. يقول الإمام الحسن البصري رحمه الله: لو لم تعترف السماء والأرض بالطاعة لكانوا عاقبتهم بما أدركوه. وهكذا في يومين صنع السماوات السبع في يوم الجمعة، وقد عين في كل سماء ما ينبغي أن ترسمه الملائكة والسماء والأرض، ولكي يصعد هذا هو مخطط الله القدير. عن ابن جرير رحمه الله أنه لما سأل اليهود النبي الكريم صلى الله عليه وسلم عن خلق السماوات والأرض قال: اليوم وجميع الفوائد فيه. ويوم الأربعاء خلق الأشجار والمياه والمدن والسكان والصحراء، فأصبحت 4 أيام. وفي تفسير ذلك قرأ النبي صلى الله عليه وسلم الآية ذاتها فقال: خلق السماوات يوم الخميس والنجوم والشمس والقمر والملائكة يوم الجمعة لمدة 3 ساعات، سببت بلية في كل ما ينفع به الناس. وفي 3 خلقت آدم عليه السلام وأسكنته في الجنة. أمرهم إبليس بالسجود وأخرجهم في الساعة الأخيرة، فقال اليهود: حسنا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما حدث بعد ذلك؟ ثم صعد إلى العرش. قال: إن كل شيء على ما يرام، لكنه لم يقل آخر شيء ثم استراح. وقد غضب النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا، ونزلت هذه الآية. فقرة رقم 26 سورة سين 38. ترجمة: والحق أننا خلقنا السماوات والأرض وكل ما بينهما، خلقت جميعها في 6 أيام ولم نشعر بالتعب، لذا كن صبورا بكلماتهم. هذا الحديث فقير وروي. قال حضرة أبو هريرة رضي الله عنه: يمسك بيدي. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خلق الله الأرض يوم السبت، وجعل الجبال فيها يوم الأحد. خلقت الأشجار يوم الاثنين، وخلقت الرجاسات النور يوم الثلاثاء، والنور يوم الأربعاء، ونشرت الحيوانات في الأرض يوم الخميس، وخلقت آدم في الساعة الأخيرة من الجمعة بعد العصر يوم الجمعة، وخلقت مكتملة. وهذا الحديث موجود في المسلم والمؤنث، ولكنه من الغريب الصحيحين. فما هو الحديث وهذا أصح؟ القرآن هو دين الكتاب، وليس هناك شك في كتاب نعمة هذا. لا يوجد آية واحدة هي بيان واضح في 8 آيات. أعطى الله المساواة بين الفقراء وحتى خيمة النبيذ، وهو في رعاية يوم القيامة. أرشاداده والقاعدة. بارا رقم 22 سورة الوداد 41. الله السماوية والأرض، بالتأكيد لا تتركها. إذا غادر مكانك فلن يفعل أحد بعدها. بالتأكيد الله مصرف الرحيم. قوة الله هي حقيقة أن السماوات تأسست من قبل قيادته.
يتم وضع المرء في مكانه الخاص وهو متعب لا يمكن القيام به مرة أخرى. يمكن القيام بهذه السماوات من خلال سقوط الأرض. يتم الاحتفاظ هذين مع مرسوم الأرض. لا يمكن لأحد أن يكون قادرا على الحفاظ على النظام. إنه اللوز. باراه رقم 17. سورة الحج 65. الترجمة: لم تر أن الله جعلك كل الأرض بالنسبة لك، والمرور يركض أيضا في البحر، إن الله يمشي في البحر وأبقى السماوات، أنه لا يستطيع أن يسقط على الأرض دون الاعتقاد، وبالمثل فقد كان الله سبحانه وتعالى على الأرض. علي رضي الله عنه أعطته إلى الخطبة: كان الله موجودا في الأرض وأبقى عليه في شكلها، وكان مساويا له دون تخزينها، وحافظ عليه دون استقرار، وأنشأها بدون أعمدة. احتفظ به من الخيمة والإمالة وحفظها بالقطع المنتشرة والمتناثرة. كانت نهاية البداية النار عندما كان يجب جمع الأرض، ثم كان باردا ببطء. وكان وفرة الشر في الأرض عملية الأمطار والمطر الأمطار الذي لا يزال يبقى العالم. تعالى عبادة الأرض. توظيف الأرض أمام العالم 2. ثم الجبال فيها 3. بعد ذلك جعلت الأرض مكانا يستحق 4. بعد ذلك تم تشكيل دليل على الدليل. الصداقة. إذا كان هذا الفيديو يأتي إليك، شكرا لك كل الطاقم ومشاركتها.